الله يعينكم شباب، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ايا direct لبالك راه وسع، ندخل direct في صلب الموضوع. قبل كل شيء كان قاعد مع داركم، مع ابوك، مع اخوك، رد بالك فهمتي، راهو الفيديو كله كلام زايد. ايوا كان خويا ما يساعدكش كلام زايد، اخرج تو بالفيديو. باهي هاي سيدي، نبداو بالطبيعة بالخبر الاول. بعد الهزيمة الثقيلة امام اليابان تونس تتراجع. ايوا جيناهاش المركز 59 في تصنيف الفيفا، 59 هاوك 14 مقعد ترجعنا، ça va هكا. هاوك فهمتي ستفوهولنا تستيفه نتاع الدنيا هاوك 59، مرتبه 59، عمرنا بالعمر لو وصلنا للمرتبه هذه. باهي في بالكم عمرنا بالعمر لو وصلنا مرتبه 59. هاتوا خلينا نشوفوا، هانا متبعوا، هانا معاكم، خلينا نشوفوا اخرتها وين. ومازال فهمتي 59 هذيك، زيد ماتش هولندا تردفونا ماتش هولندا، normalement نحوسوا في 62 63. تو تشوف. باه نشوفوا الحاشية اللي بعدها، مونديال كامل وانتم هذا خير والاخر خير، وجمهور يسب في جمهور، وقناة علولو كورة زاد كيف كيف، هذاك خير وهذاك خير، وسبان فهمتي وكفر وماكله بعضها على خاطر سب الحارس هذا، وصفاقسيه هاجوا عليا انا كيفاش انا قلت دحمان ما عندوش بلاصة، وحاسيلو فهمتي ماكلين بعضنا، وهما الكل فهمتني لا حول ولا قوة، كلهم فهمتني كيف بعضهم، لا فما واحد خير من الاخر، كلكم كيف بعضكم كهو. لا غالب ما عندناش gardien، حتى نستناو بو عسكر يكبر تبارك الله، يكبر فهمتني ويجي يشد خويا الحارس، يولي هو الحارس الاول المنتخب الوطني التونسي. ها نستناو فيه السيد ما حبش يكبر، ملي نحكي عليه وما حبش يكبر، تحس تبلوكه في العمر نتاعو. هكبر اخويا، هكبر فيسع فيسع، وهيجا رانا تهردنا رانا تنكنا، هيجا يا خويا. باه نشوف الخبر اللي بعده. تخيل ان في عام 2026 وما تزال ملاعب الرابطة الله الله الله، اتفرجوا اتفرجوا، هاو 2026 هاو الملاعب نتاعنا كيفاش، باش تفهم انت. ان شاء الله رونار normalement l'entraîneur رونار لازم يجي يشوف الحكاية ذي باش ما يبهمش كارو وراو التصاور هذوما فهمتي، باش ما يقعدش باهت، معناها ما يقعدش باهت شو على المنتخب الوطني التونسي. كان البطولة نتاعنا ما تطلعش في جوارات، راهو حكاية فارغة، راهو المسمع الملاعبيه ذوكم اللي عايشين لبرا، راهو تحب ولا تكره، تحب ولا تكره، ما عندهمش باه يكوروا خير من جماعة البطولة، متفاهمين فيها هذه. اما الوطنية القرحه الجرينتا لا، ما تلقاهاش، هذيك هي اللي نقصتهم كهو. باه شوفوا الخبر اللي بعده. بحسب الصحفي رومان مولينا يواجه المنتخب التونسي مشاكل تتعلق بالحصول على تأشيرات. ايوا هايلة برشا، اي تعرف شنية تمشي منظمة. يا عمتي فيفا اسمعوني، راهو ما حبوش يعطيونا الفيزا، OK رانا ما نجموش نجيو. شوف انت مع اسمه مع جماعة الفيزا بتاع جماعة l'immigration، خليهم يعطيونا الفيزا، sinon رانا ما نجموش نلعبوا، عندنا عذر. خل نروحوا، نحبوا نروحوا، يزي فيها البرك، نحبوا نروحوا، ما فماش فيزا. لا احنا خايفين من هولندا، لا لا مانيش خايفين من هولندا، لا خايفين من فضيحة، لا مانيش خايفين من فضيحة. هاكم انتم ما حبيتوش تعطيونا الفيزا، كيفاش باش نلعبوا من غير فيزا؟ ان شاء الله خويا تكتب الحكاية وان شاء الله تطلع حكاية صحيحه وكهو. باه نشوفوا الحاشية اللي بعدها. اتفرجوا كيف عصام الشوالي، هذه حصة تدريبية للساموراي، ربحنا 10 مليون دولار نتيجة تاهل لكاس العالم وخسرنا صرامنا. لا هذيك هي الكلمة، ما فماش كلمة اخرى. الفرق بين ما فماش كلمة اخرى. ندخل تو في موضوع مش باهي فهمتني، ندخل في مواضيع نولي نخرج القمه اللي في فمي، خليني ساكت خير. هاوك خسرنا شرف الكره التونسية، عرفتوه شرف الكره التونسية، هاوك ضربوا 10 مليون دولار. تفكروا انا في فيديو قبل قلت لكم يا الولاد ماذا بيا انا الجامعة التونسية لكرة القدم هاو شنو تعمل، عندي اقتراح عالمي طيارة على الاخر. ما نتأهلنا ال coupe du monde، باه الملاعبيه مزدوجي الجنسية طردوهم الكل، ما تعيطوا لهمش وعيطوا لجماعة البطولة فهمتني، وناكلوا الفضيحة، ناكلوها الفضيحة هاك خمسة شيء، ما ولفنا عاد متعوده ولينا ولفنا، ناكلوا كل فضيحة كل شيء ونضربوا كل فليسات، وهاك عام ليكم، وعام مرة coupe du monde ليكم انتوما، مرة coupe du monde لينا احنا للشعب التونسي اللي يحب تونس بالرسمي، مرة للطحانه ومرة للرجال، مرة للمبنى ومرة للرجال فهمتني، هكاك مرة بمرة. المرة هذه هاكو خذيتوا، هاكم ضربتوا 10 مليون دولار. وين باش يمشيو 10 مليون دولار هذوما؟ باش يمشيو بالطبيعة للجمعيات وبيحسنوا الكورة وكذا وكل شيء فهمتني. وشنو بايعين الرونديله، تعرفوا الرونديله، بايعينها الرونديله وضربوا 10، الرونديله ذيك قيمتها 10 مليون دولار. حول ولا قوة إلا بالله. كهو شيء يسخف اقسم بالله العظيم. منتخب بلادي هكا ما تصوروش الاولاد كمية التفريك يفرقوا فيهم عليا كسوريا وكلبنان وكفلسطين وهذوك الكوميتا هذوك يفرقوا فيهم، والمصاورة زادة وجزيرية زادة فهمتي، صحابي يخدموا معايا كل جنسية فهمتي، يجي اللي يجي فهمتي قشتني فيش بمنتخبكم هكا، يا ابو حارة يا ابو خمسة يا ابو ستة، حول ولا قوة إلا بالله. نقاسيو في مقاسيه. تعرف شنو تمنيت كان جيت عايش في تونس الاخرى، فما حتى واحد يجي يفرقكم عليه. باه نشوف الخبر اللي بعده. تفرجوا كيف جنازه تعزيهم يقبلوا العزاء، وجوه الهم والهم، الفقر والوبنه والطحين والفرعنه وقلة المعروف. ولا خمسة هذيك هي تنطبق عليهم. هاك عمري اذا كانت مشكلتها مدرب، هو باختصار المدرب هذيك هي لازم ذو الكمشه ذوما لازم يتنحاو. ها شوفوا الخبر اللي بعده. هيرفي رونار شنو قال لكم منذ قليل في الندوة الصحفية: لا يمكن استمرار تسيير كره القدم التونسية بطريقة هذه، كثير من الفوضى، كثير من الاشياء خارجه عن الرياضة، ولا خارجه عن الرياضة. ها معناها apparemment هاني قلت لكم فما ال vestiaire ça va pas، ال vestiaire مسخه من الاخر وعلى الاخر ظاهره الحكاية، فهمتي؟ الملاعبيه ما يحبوش يكوروا، ما يحبوش يلعبوا، يحبوا يرجعوا يردوا جميل سامي طرابلسي كيفاش هو رشحهم بعد، فهمتي؟ قشعوه. وهذا مريد الحكايات هذوما الكل ترجع شكون تلقى السبب هو اهم الكباب هذم. ها هاهم. باه نشوفوا الخبر اللي بعده. يا سيدي خلاونا فضيحة، voilà خلاونا فضيحة. la Tunisie pire équipe de l'histoire de la Coupe du monde، voilà هاوك. باه نشوفوا الخبر اللي بعده. اليابان يحقق ضد تونس اعرض انتصار لمنتخب اسيوي في تاريخ مونديال. صحة لامكم، صحة للامة نتاع امكم، صحة ليكم وكهو، صحة للامة اللي جابت اللمة نتاع امكم وكهو. باش نقول لك كهو عندنا فهمتني، عندنا احنا ما عندناش رجال، الغالب. باه تصريح انيس بن سليمان لاعب المنتخب الوطني بعد مباراة اليابان: بقينا كل مرة نقولوا المرة الجاية، وانت يا بن سليمان مهبط عليك مليون الف فيديو. كان ترجعوا القناة هاو نحل باجات فيسبوك نبدا نقرا الاخبار، نلقى بن سليمان قدم assist، بن سليمان ماركا بونتو، بن سليمان ماركا بونتو الربح، بن سليمان رجل مباراة هذا في جمعيته. تسمع كان الاخبار الباهية، يا حول ولا قوة الا بالله. يجي المنتخب الوطني التونسي ويتبلوكا ويكيكس ويعملهم بالكل البهامة الكل تهبط عليه. علاش؟ الله اعلم، ربي هو اللي يعلم علاش، مانيش عارف كهو. باه نشوفوا الحاشية اللي بعدها. حاتم طرابلسي يهاجم الجامعة التونسية لكرة القدم ويكشف عن واقع الرياضة التونسية. أنا أتمنى يتقدموا باستقالاتهم فور عودتهم إلى تونس، لكن حب لك ربي ما يقعدوا فهمتي في الجامعة، دوب ما يروحوا لتونس أول حاجة يعملوها الاستقالة والمحاسبة زادة، ما تعديش هكاك. مال أنا كي شدي واحد تو سوري ولا فلسطيني ولا جزيري ولا مصري يبدا يقشتل فيا في منتخب فيكم بهايم خطيتكم الكورة ما تعرفوش تكوروا، يلي بيكم يلي عليكم، شكون يرجع لي ثاري أنا؟ الاستقالة والمحاسبة تحكي لي حتى حكاية لازم دوروهم الكرجاني. باه فماش واحد يفهمني الوقفة هذه منين جات؟ بالله تفرج هذه الهجمة نتاعنا احنا بعد المجبري عنده الكورة فهمتني، اخذ يا لاصقين بعضهم يا بعاد برشا على بعضهم. normalement يبدا جوارات مثلا يكونوا لهنا normalement، صحيح ولا لا؟ هما بحذ الكورة شو اللي يعملوا جوارات تاع اليابان يزيدوا يلزقوا فهمتني، يزيدوا فهمتني يعملوا ضغط على الحامل الكورة، حاسيلوا فهمتني ضايعين ضيعه. تعرف شنو؟ تقوش عليهم عمرهم ما لعبوا، قوش عليهم عمرهم ما لعبوا كره قدم كهو. باه نشوفوا الخبر اللي بعده. هيرفي رينار خويا وليد عمي، ايش باش نقول لك انت، ايش باش نقول لك يا معلم؟ ساعة قال لكم اول حاجة فهمتني، بعد مباراة هولندا قال لكم قول، هو باش يقول لكم قول للحماية ستار، باهي ماهوش باش يتلفت وراه كهو، زوز ماتشوات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ماهوش باش يتلفت وراه، سقيه على من راسه كهو. قال لك شنو؟ هيفي رونالدو أكد أن المنتخب التونسي سيلعب ضد هولندا من أجل كرامته بعد الهزيمة ب9 أهداف في مباراتين في كأس العالم. voilà جاء الراجل فهمتني عمره عنده برشا فهمتني ما كلاش طزينة، جاء تونس فهمتني عمل له طزينة هي بيده. باه نشوف الأخبار اللي بعده. كشعب نطالب بالانسحاب من مواجهة هولندا. voilà ايش باش انسحاب كيك سهل، هي انسحاب ما فما خطايا، فما مليون الف حكاية انسحاب. ما عندكم تو، ما عندكم وين هاربين تو، يا تاكلوا طزينه يا تحافظوا على شرفكم، خير لكم خير لكم والله. باه ونجيب بالطبيعة الخبر الاخير. هاو المذيع سيدي الفاز هذيا، خاطر برشا ناس سمعوها في موزايك وما عرفوش شنو اللي صار. المذيع هذا قاعد يحكي على النكسه نتاعنا، على الحاشية نتاعنا، يتعدى واحد حاشاكم فهمتني حاشا قدركم، apparemment واحد فهمتني ما جماعة الموبنه، واحد ميبون متعدي يحب يلبس له كل حاجة. اتفرج شوي. Thank you very much. No, thank you. هذاك اللي نقصنا هكا هو، خسارة وفقر وهم ودرسون كملها الوبنه هايلة برشا ماشية. تعرف شنيا الولاد ماشية منظمة، لا حول ولا قوة الا بالله. شنو اللي صاير فينا الله اعلم. وكا هو باهي هنا وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على حسن المتابعة، بالتوفيق للمنتخب الوطني التونسي، السلام عليكم.